السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. صيام مقبول ان شاء الله لكم كاملين كي غاديين مع هذا الشهر المبارك. كي درتو مع الصيام غلبكم غلبتوه، كاين شي شهيوات، كاين شي طبيلات كاينين. نتمنى يكون عندكم كل خير ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد، روتين جديد عندي في القناه، نتمنى تدعموني وتزيدوا بيا القدام كما كنقولوا. نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله، وقبل من داك الشيء نصليو على الحبيب ديالنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جيت نشارك معكم نهاري في رمضان كيفاش كيدوز عندي. هنا اول حاجه جبت قضيه، استفتا يعني كاع داكشي اللي غادي يخصني في رمضان. هكا المهم هاد 15 يوم الاولى بعدا، وديك الساعة ملي كتخصنا شي حاجة راه نتقداوها ونجيبوها واللي خصنا نجيبوه. المهم من هادشي كامل وهاد الشهر هذا ديال العبادة وديال التقرب من الله، نغفروا به ذنوبنا ان شاء الله ونزيدو نصفيو الداخل ديالنا من كل سوء. هذا هو المراد من رمضان. اما الماكله راه كناكلو كل عام وكلها خير في دارو تبارك الله والحمد لله. دابا تا واحد ما كاس بالجوع، كلها بخير. هنايا كما كتشوفوا جبت اللحم اللي غيكفيني كما قلت لكم بعد على الاقل واحد السيمانه نتهنى ولا كتر كاع. جبت هنا الطون، جبت المايز، فلون، تمار، سنيده، مطيشه، المهم كاع داكشي كامل اللي كيخصني. واليوم بغيت نشارك معكم اليوم الفيديو ديال اليوم. عندي واحد العراضه ان شاء الله جايين عندنا شي صحابنا ودرت لهم شي هكا عراضه بسيطه، يعني خفيفه ظريفه كما كيقولوا، بحكم انني عندي تربيه وما يعدات ليش انني نصايب بزاف د الوصفات. المهم داكشي اللي في جهدي راني درتو، نتمنى يكون قبلوا عليا واش قبلوا ليا نتوما بهذا الفيديو اللي درت لكم اليوم. و واسمحوا لي اول مره غنتعاود معكم بحال هكا في الفيديو. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي غنولي ندير ان شاء الله في هذه الايام هذه ديال رمضان. مبقاوش غنحط وصفه بحال هكا صافي، نبقى نشارك معكم الروتينات ديالي كيفاش كندوز نهاري كأم مغتربه وام لجوج ديال الاطفال. وعندي التربيه صغيره، نوريكم هكا شنو كنوجد شنو كنطيب، كيفاش كيدوز عندي النهار ديالي من الاول حتى الاخر. ملي كنفيق كندي ولدي للمدرسه ونرجع شنو كنوجد شنو كنصايب شنو. ونتمنى تقبلوا عليا ان شاء الله ويعجبكم الروتين ديالي ويعجبكم لي فيديو ديالي. كما كتشوفوا هنايا جبت الفرينه، جبت كاع داكشي اللي غيخصني، يعني حيت حنايا هنايا فين انا في ساكنه ما حدايا لا حوانيت لا حتى شي حاجه، حتى لي سوبر مارشي بعادين عليا، يعني كنمشي بالطوموبيل. يعني جبت كاع اللي غيخصني بحكم انني كنكون بوحديتي في الدار، ما كاينش اللي غيتسخر ليا راجلي في الخدمه. جبت كاع داكشي غادي نقادو ونصايبو، وهكا منين نبغي نطيب شي حاجه نلقى كلشي موجود عندي هنا. مني شفت ديك السلعه كامله ورديتها كل حاجه رديتها لبلاصتها. دزت هنايا صايبت الفرماج، خلط هذيك الموتزاريلا مع داك الفرماج ديال اللي كنقولوا حنا ديال الكوره، داك كروم داك الاحمر. انا خديت منه غير القياس اللي غادي يقدني زعما، حيت كوره بزاف عليا. وخلطته مع داك الجبن ديال الموتزاريلا كيجي زويون هكا، درتو في الطويصه ودرتو في الفريغو. ملي نبغي هكا ندير بيه شي وصفه وهذا نلقى عندي واجد. وهنا ندوزو نوجدو الفطور ديالنا. هنا اول حاجه درتها شرملت الكفته. هنا عندي كيلو ديال الكفته، درت ليها شويه ديال الربيع، واحد البصيله، شويه ديال القزبر مدقوق، شويه ديال التحميره، هكا معلقه صغيره من كل حاجه، ومعلقه صغيره ديال الكمون، شويه د المليحه طريقه. يعني انا دي الشرموله اللي كندير في الكفته كتجيني زوينه، يعني ما بلا قوه العطريه وبلا قوه الاضافات بزاف. كما كتعرفوا يعني هكا الكفته كتبغي تبقى في البنه ديالها. هنا عندي كفته ديال البقري كما كتشوفوا قطعت، يعني قطعت البصيله هكا. دابا النهار قصير دغيا كيدوز
واليوم راه تبارك الله اليوم الرابع من رمضان، يعني مشى رمضان كيمشي دغيا غادي يدوز ودغيا غنوليو عاوتاني في تحضيرات العيد ودغيا يعني الايام ديالنا اللي كيمشيو كنطلبوا من ربي السلامه ويغفر لنا من هذا الشهر هذا، ونطلبوا ربي يقربنا من عنده. هادشي اللي غنقوله. هنا كيما قلت لكم شرملتها وغادي نخليها على جنب وندوز ندير حاجه اخرى. يعني راكم كتعرفوا غيدي بوحديتي، يعني اي حاجه درتها وحيدتها عليا فضل، يعني باش نبقى مرتاحه باش نجيب المغرب هو هذاك، والحمد لله جبت المغرب هو هذاك ما حشمنيش ربي، وهذا هو الاهم. هنا نسيت ما قلت لكمش درت شويه ديال الزبيته بلديه باش ما تجينيش هكا الكفسه شويه ناشفه. هنا ندوز للتحليه ديالنا، غندير ديك غندير واحد الكيكه ديال الطبقات، كنظن وقيلا كلشي عارفه، ديال البنان. هنايا ندوز ندير بعدا الكيكه هي الاولى ديال ديك 7 ملاعق ديال 7 الملاعق ديال الزيت من الحليب ومن الطحين مع بيضه مع خماره وقبيصه د الملح وواحد الفاني. بامكانكم تزيدوا تحكوا عليها القشور د الليمون، انا اكتفيت غير بالفاني، يعني ما زدتش الليمون. بامكانكم تحكوا فيها حتى الحامض، يعني نتوما شنو بغيتو، يعني اي نكهه هكا كتحبوها يعني كتفضلوها بامكانكم ديروها. صافي هنا كما كتشوفوا غادي كتجيني انا هذه كتجيني زوينه، يعني واخا زعما دابا ماشي وقيته ديال التحليات، ولكن ضروري في رمضان كنبغيو هكا تحليه هكا مور الفطور، نجلسو ناكلوها ونتفرجوا ولا مور السحور ولا. المهم في رمضان انا كيعجبوني التحليات، شكون في حالي تكتبها ليا في لي كومونطير. هنايا صافي درت 7 الملاعق ديال الحليب وخلطت كلشي، وغنزيد عاوتاني 7 المعالق ديال الطحين كما كتشوفوا، ما يكونوش عامرين بزاف، المهم هكا ممسوحين، حيت هاد الكيكه ما خصناش تجينا طالعه بزاف. كنديرو فواحد الصفيحه فرنيه تكون طويله، اللي عنده ديال هكا ديال الزاج تكون بالاحسن باش كيبانوا الطبقات. انا ما درتهاش ديال الزاج حيت ما عنديش ديال الزاج كبيره، عندي غير صغيره. كما قلت لكم اليوم جاني عندي الضياف وقلت ندير هذه اللي كبيره، يعني ما بانوا ليش الطبقات. من الاحسن اللي عندها يعني المول ديال الزاج كبير ديروا فيه، ولا حتى صغير، يعني الا كانت غير هي بوحديتها ولا هكا يعني عدد افراد العائله قلالين، دير غير ديال الزاج هكا كيجيو دوك الطبقات باينين كتشهي اكثر، ماشي بحال هذه كتجي مغطيه كيبان غير الفوق ديالها. المهم دخلتها الطيب على درجه 150 من الفوق والتحت، يعني ما كتاخذش منكم بزاف د الوقت، ميم با 15 دقيقه راه كتكون واجده. بعض المرات كتكون قل، يعني في 10 دقائق 12 دقيقه توجد. هنا دزت نوجد الكريمه الاولى، الطبقه الاولى درت فيها 2 ملاعق ديال مايزينا مع 3 ديال السكر مع اطرو ديال الحليب وواحد فاني. صافي من غادي نخلط داكشي على البارد، عاد نردو فوق البوطو يفيض. يعني ملي كتعقد لي ديك الكريمه كنزيد فيها واحد الطانون مسوس كاضافه، داك الطانون مسوس كيجيب الكريمه يعني كريميه اكثر عرفت كيفاش نوصفها لكم، كيجيبها بواحد القوام لين زوين. يعني جربوا بهاد الاضافه هذه تجيكم احسن. هنا ندوزو نديرو المملحات. هنايا درت واحد الفطيره تركيه دابا راه دايره ترند وقلت نجربها وصدقات غزاله، صدقات فنه بواحد الحشوه غزاله. هنا درت تقريبا كاس ديال الطحين مع 2 ملاعق ديال الخميره صغيره مع مع 2 كيسان ديال الحليب ونص دافي. الحليب يكون دافي، خليتها 10 دقائق حتى تفاعلت ديك الخميره مع الحليب. زدت ليها 2 كيسان ديال الطحين وكاس ديال الفينو، وكتجمع غير بداك الحليب، ما كنزيدو لا ماء لا حتى شي حاجه. هنا زدت الحشوه، درت 2 بصيلات مع فلفله الوان، عندي شويه ديال لادانت وشحرتهم مزيان
تتشحروا ليا عاد غادي نزيد هنايا عندي بابريكا مدخنه، عندي شويه ديال الابز ابيض، شويه ديال الثومه، درت شويه ديال الخرقوم، ودرت العطريه ديال عندي انا العطريه ديال شي يقولوا لها كيفاش، ديال القمرون. عندي العطريه ديال القمرون بوحديتها، ماشي ديال الحوت، كاينه ديال القمرون بوحديتها كتباع عندنا حنايا هنايا، ما عرفتش واش تكون في المغرب ولا لا. المهم هي كدرتها انا هكا اضافه وصافي. ودرت هنا شويه د الحبق، ودرت هاد لاصوص ديال الحوت، راه كاينه حتى في المغرب، يعني انا فايته شاريها في المغرب، راه كاينه حتى في المغرب. صافي كنخلط داكشي مزيان، كنشحرو مزيان، وكنزيد حتى شويه ديال الصوجه، وما تكثروش الملح حيت تبارك الله المكونات كاملين مالحين. يعني الصلصه ديال الصوجا وديك الصلصه ديال الحوت، ما عرفتش شنو سميتها صراحه الله، يعني راه مالحين. وفي كتعليكه كنزيد جوج فرماجات ديال مثلث هكا كيعلكوا ديك الحشوه. هنا من بعد ما خمرات ليا ديك العجينه، كتشوف كي كتجي كتلعب في يدي صراحه الله، صراحه الله العجينه غزاله. يعني واخا زعما اول مره كنت نجربها قلت لكم، حيت هاد الفطائر دابا عاد طالعين ترند كلشي كيديرهم، وفي هاوني قلت نجربها. بصراحه الله جاو غزالين، عجبوني بزاف، وتكالوا كاملين، ما بقات منهم حتى شي حبه. هنايا كما كتشوفوا كنقسم العجين باش نطلقها. هنا طلقتها بالفينو رقيق، يعني ما ديروش الطحين من الاحسن. انا شفتهم دايرينها بالطحين، ولكن انا عجبتني نطلقها بالفينو، جات احسن بالفينو. المهم هنا كما كتشوفوا طلقتها بالفينو، وغنبقى نعمر ديك العجينه ديالي، وغادي نسدها بحال الشكل ديال الباغيط. يعني هانتوما كما كتشوفوا غنستمر في العمليه حتى غادي نكمل كاع ديك الكميه ديال العجين اللي عندي، نعمرها كامله. يعني ساهله ودغيا كتوجد. هنا وضعتها في صفيحه الفرنيه، وكنجي هنايا كنقسمها بالموس من الوسط كما كتشوفوا في الفيديو. كنحاول نحلها باش داك الحله اللي كنحل كنرمي الفرماج في وسط منها كما كتشوف. بامكانكم تدهنوا الجوانب ديال العجينه بالبيض، وترشوا هكا بشويه الجنجلان. انا اكتفيت انني نخليها بحال هكا صافي. ودرت شويه ديال الزعتر من الفوق، رشيشات هكا كيجي المذاق ديالو زوين. هنا دزت نشر مع نيت العداد. انا ركزت اليوم الطبق الرئيسي درتو هكا مشاوي، درت شويه د العداد، الكفته، السوسيس، هكا مشويين، حيت ضروري من هكا طبق رئيسي، خصوصا البرد هذا الانسان تيبغي ياكل. يعني تبقاي غير المعجنات ما اصلا ما مزيانيش وما تيشبعوش. يعني هكا طبق رئيسي هكا طويجين، ولا هكا شويه ديال حوايج مشويين هكا احسن. المهم شرملتو درتو على جنب. شرمو العاديه درت العطريه كامله، وزدت ليه معلقه صغيره ديال المطرد ومعلقه صغيره ديال الخل، وخليته يترقد. هنا ندوز لاصوص اللي غندير من الفوق من ديك لاطرد من بعد ما كرمات ليا، يعني في الثلاجه درتها في الثلاجه وجمدات ليا. هنا درت تقريبا كاس ديال الماء مع 2 ملاعق ديال السنيده مع فلوط الشينوا داك ديال الدراهم، درت منه 2. غنخليه في البوطه يغلي. وهنا غندوز نقطع واحد البنانه، انا نقطعها هكا طرنشات صغيورين، نستفها فوق ديك الكريمه كامله. يعني كما كتشوفوا في الفيديو، لا ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، راه دغيا كتوجد هاد التحليه وكتعجبني بزاف
كيعجبني المذاق ديالها. هانتوما كما كتشوفوا كنقلب المعلقه وكنبقى مخويه داك الخليط اللي حضرت معاكم. حاولوا تسربيو حيت دغيا كيجمد، حيت دابا بارد الحال خصوصا حنا عندنا هنا البرد. صافي كنحاول نوزع ديك الكريمه كامله فوق داك الاخر، فوق البنان، فوق لاطارط ديالي. صافي كندخلها للثلاجه. هنا درت واحد الشليضه ديال البطاطا ديالنا عاديه، شديت بطاطا سلقتها قطعتها مربعات، درت ليها شويه د الربيع ومعدنوس، درت شويه ديال الزعتر، شويه د الكمون، شويه د الابزار ومليحه، وزدت ليها واحد العلبه ديال الطون وشويه د المايز، وهكا واحد معلقه هكا كبيره ولا جوج معالق ديال زيت العود. انا من محب ديال هاد السلطه هادي، يعني تقليديه عاديه وكتجي بنينه، كتعجبني بزاف. هكا وكتماشى حتى مع هكا مع الشوا ملي كيديروا الواحد هكا كتجي زوينه. عندك هي وعندك ديك السلطه المغربيه ديالنا عادي، ديك الربيع ومطيشه وبصيله وخيار هكا حتى هي كتجي زوينه. صافي هنايا كنا سالينا، جبت هاد البلانشه ديالي بديت كنشوي في دوك القطيبات، وهذه هي الطبيله ديالي. نتمنى تقبلوا عليا وتقبلوا على ضروتي اللي شاركت معكم اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في روتين جديد وفيديو جديد. ما تنساوش تدعموني. شكرا لكم بزاف، بسلامه.